هذا التحصيص راه عندنا شهادة المطابقة منذ 2006، وساكنين عندنا 10 سنين وحنا ساكنين بدون ماء وبدون كهرباء. كهرباء رانا جايبينهم من السكان اللي هي عندنا 300 كيلومتر، 300 متر نجيبوا من تاع السكان اللي قراب لينا. راهي شبكة عنكبوتيه هنايا، هذا مد من عند هذا، وما يمشي غير الاخرين، لا climatiseur لا يمشي غير الضو برك. ناكد باللي l'électricité راه مصدر خطر، لان رانا هازين اللي هاز من 300 متر واللي هاز من 400 متر. انا هاز personnellement هاز من عند الناس 450 متر تاع كابل. هذا يخلق خطر عند baisse de tension، ال frigidaire ساعة ساعة يكوبي، ال climatiseur ما يمشيوش. شوفوا لينا يرحم والديكم. الاولاد الصغار يلعبوا في السماء تشكل عليهم خطر، كاين كوابل اللي السماء يكونوا هابطين شوية، يطيحهم الريح ذيك تسمى كاين ديما مشكل في l'électricité. نطالبوا من السلطات المعنية والناس الشرفاء نتاع هذه الولاية هذه، نقول لنا بعين الاعتبار ويشوفوا كما نقول حنا، يحاولوا خصوصا l'électricité. سما الماء نقدروا نجيبوه، بصح l'électricité سما مشكل كبير.